يعني كاين هنا فين صلاو دابا الناس، ياك؟ هنا فين صلاو الناس. الله، هنا وهنا. هذا هو عمر، هذا الجامع القديم. مزيان. هذا هو الجامع القديم، هذا هو الجامع. دابا هذا عامر وجاو الناس صلاو هنا. هاكا، تبارك الله، تبارك الله. السلام عليكم، بخير؟ السلام، مزيان، تبارك الله. الاخوان، كاينه واحد المفاجاه هنا ان شاء الله مع الناس. نتوما تشوفوا ماذا سيقع وراء صلاة الجمعة. ماذا سيقع وراء صلاة الجمعة؟ خير إن شاء الله. ولا مين هنا؟ منير، منير، السلام عليكم، بخير، لاباس؟ مزيان، الله يبارك. السلام عليكم سيدي، بخير، لاباس؟ مزيان، شي بخير، صحة، مزيان، الله يبارك فيك، الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير. نعم السلام، الله يجازيك بخير، شي بخير، صحة، مزيان. السلام عليكم يا جماعة. أيتو تحياتي، سير اللهم يسر. خاصنا منير باش نعيطو لديك السيدة تشوف هادشي. منير عطيتو، لا، عطيتو نمرة التليفون. فين هو منير باش نعيطو لديك المحسنة؟ لأن إخوان، كان واحد الفيديو كنت حطيته لكم، قلت لكم كاين واحد المحسن الله يجازيه بخير تصدق ب 60 مليون وراه مات الله يرحمه. كان تعاون مع دوك الناس ديال ديور ديال الزلزال، صدقة جارية اللي راهم باقيين داخلين في ال finition. دابا اليوم غنوريكم واحد المرأة مغربية شنو غدير هنا. فين هو؟ فين هذا التليفون؟ نعطيك النمرة يا لا لا، عيط ليه في الواتساب. ماشي. جماعة بخير، اللهم يسر. جماعة، دابا إن شاء الله غنعيطوا لواحد السيدة. أنا فعلا كنت شفت هذا المسجد، كنت شفتو، وكان تبارك الله السي حسن دار واحد الطلب. فين هو السي حسن؟ السي حسن، هذا السيد كان دار واحد الطلب. آخر فيديو كنا حطيناه قلنا لهم الإخوان اللي عندنا واحد الفائض بخصوص واحد الأموال ديال المحسنين بخصوص بناء المساجد. كنا درنا واحد الفيديو وتجمع فيه واحد المبلغ تبارك الله ديال مية وشحال؟ 108 المليون اللي من الناس اللي متبعينا. كاين أولامين هنا، فين هو السيد؟ أييه، ها هو أولامين. زيد السي أولامين، زيد. يا بخير، صحة، مزيان. كان واحد الفائض، وكنا قلنا للإخوان اللي دار واحد التعليق واحد الطلب ولقى التعاطف ديال الناس، راه إن شاء الله تا هو نكملوا في هذا الخير هذا. السي حسن، فين هو السي حسن؟ تبارك الله السي حسن دار واحد التعليق وشحال، وريني شحال، وري للناس الله يجازيك بخير. بينما انت كتصل غنعيطوا لواحد المحسنه. فين هي؟ ارى لي اخويا نتصلوا بالسيده. هذه عائشه. صافي زكا هي هذه. دابا وصلنا السي امين 184. شحال؟ 184. ديال التعاطف ديال الناس. ديال التعاطف ديال الناس. اللهم يسر اودي. واخا. المرتبه الاولى 184. واخا، خير ان شاء الله. شوفوا دابا عندك ال connexion. دابا نتصل بواحد السيده بعدا، لان حتى هي اتصلت بيا غير اول البارح مستعجله بالامر. ويانا هي. هي هذيك. عندك شي réseau ولا شنو؟ سي الصغير كي داير؟ بخير، صحة، مزيان. عيط لا يا ربي تيسر يا ربي. نديرو vocal. حاجة عائشة بخير؟ فاطمة صافي. حاجة أنا دابا راه في المسجد مع دوك الناس، ياك ممكن ندخلوا واتساب؟ يلا. نعيطوا لها. دابا غنوريوها اشنو كاع داكشي اللي خاص هاد المسجد، ياك؟ بسم الله. دخل لي الواتساب. بسم الله. وكي دوزتوا العيد الاخوان؟ بخير؟ ما كايناش شي اضحية سرية هنا؟ ها، ما كاينش؟ ها، واهلا الحاج، اهلا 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 اهلا. وكي دايرة؟ لاباس عليك؟ ربي يخليك ويطول عمرك. الله يحفظك. انا حدا امي وبا هنايا، التصويره ديالهم ها هما حدايا. الله يخليهم لك اودي الحاجه، الله يخليهم لك، الله يخليهم لك يا رب. الله يرحمهم. مساكن ماتوا، الله يرحمهم ويوسع عليهم ودي الحاجه، الله يرحمهم. امين امين امين. واخا الحاجه، انا دابا ان شاء الله غنوريك الناس بعدا. ها هو السي حسن، هما الناس تبارك الله، هما الناس كاملين ديال المسجد. واحد التحية الاخوان هاد السيده، الله يجازيكم بخير، واحد التحية الله يحفظكم. فاطمة وحسن والديه. نعم الحاجه، نعم الحاجه، اش قلتي؟ بغيت غير حسن الخاتمة ورحمة الوالديه. ان هادشي شاء اللي بغيت. ان شاء الله الحاجه. حاجة أخرى. حنا الحاجة دابا انت راه خاصك تعرفي واحد القضيه، حنا راه كنفتخروا بك وكنفتخروا بالناس بحالك، لانك مثال للمراة المغربية ومثال الناس المحسنين اللي ذكرهم الله في القران وقلال. وتا المبلغ تبارك الله اللي بغيتي تساهمي به مع هاد الناس ماشي سهل. انا دابا ما نقدرش نتكلم حتى تسمعي السي حسن شنو غيقول لك. السي حسن، ممكن تقول شحال من اسره كاينه في هذا المسجد، في هذا الدوار بعدا؟ بالنسبة للاسرة كاينه تقريبا 160 اسره. 160 اسره. ممكن تقول لهم شنو خاص اخويا شنو خاص الحاجه؟ ممكن تقول لها شنو كاين؟ حنا فين بعدا؟ حنا فين دابا؟ هذا في اغنية الحساني، مسجد الامام مالك. اغنية الحساني. جماعة. صافي، عندنا السمية ديالو صافي. ها اغني، راه الحاجة هو الفيديو راه غنرسلو لك، شتيه غيكون فيه جميع المعلومات. صافي صافي. اغنية صافي. الحساني، اقليم شيشاوه. تصنت. اقليم شيشاوه هكاك. بخصوص هنا حنا دابا في المقصورة ياك؟ حنا دابا في المقصوره. اشنو خاص هذه المقصوره؟ ممكن دابا تقول الحاجه؟ المسجد كامل يعني بالنسبة للبنايات راه باينين، ولكن اللي خاص دابا كاين ال finition. ممكن ندويو على شنو خاص دابا بحال دابا هنا؟ هنا دابا خصو الزليج. هنا الزليج. ديال الارض. ديال الأرض. الحيط. وديال الحيط، ها هو كاين بان لي الحيط. تقريبا 1000 متر ديال الزليج. كاين 1000 متر ديال الزليج. هاكاك. زيد من بعد غيخص لك عاوتاني ال plafond. بالنسبة لل plafond الكبس. وبالنسبة للسطح؟ المرطوب للداخل. والسطح؟ السطح نديروا ليه الفورمولا موزيك. باش ما تدخلش القطرة. باش ما يدخلش الماء. باش ما يدخلش الماء. نعم. اييه. والصومعه. الصومعه. نعم. ممكن الاخوان ان شاء الله باذن الله نشوفوا بلاصة الصومعه ونطلعوا للسطح نشوف الحاجة نيت الدوار كامل. الله يجازيكم بخير. ها ومقصوره هذه حتى هي ديال العيالات. هذه فوقانيه ديال اولدي. العيالات. اولدي. نعم أولدي، الحاج. امين. نعم. شوف، انا دايرة فيك الثقة كاملة بلا ما تعذب راسك. شوف انا، شوف دابا ان شاء الله النهار دابا يتسالي، انا غنفرشو وغنمشي معاك صافي. ان شاء الله. وكي خاصنا نساليو بعدا الحاج، راه كيبان لي كاينه الميزانية هنا ولا الله اعلم ياك؟ شوف انا هذاك الشيء اللي عندك، ولا كانت غنزيد شي حاجة راه نزيدها، هادشي اللي نقول لك. واخا الحاجه، ممكن تصرحي الحاجة شحال المبلغ؟ 30 مليون. 30 ان شاء مليون. الله، الله يجازيك بخير. الله يسخر الاخوان. ولا خص شي حاجة نزيدها صافي. الله هادشي اللي يسخر. غنقول لك. نعم. والفراش ان شاء الله، والفراش ان شاء قلت لك الا خاص شي حاجة نزيدها، والفراش ان شاء الله. ان شاء الله. انا نفرش الا بقيت في الحياه، الا مت الله يرحمني. الله اكبر الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. من حسن الصدفة السي وهذه امين. بغيتها لوالدي، لان والدي كانوا ناس خلاوني مشيت للخارج، قريت، دعت، ولكن كانوا دائما فوق راسي بحال حاضيني، ما نكذبش عليك. الله يجزيهم بخير. وما عمرهم طلبوا مني باش نجلس ولا نسمح في قرايتي ولا. ودابا بغيت انا بغيتهم يفرحوا هذا النهار الجمعه. وشوف ربي شنو بغاو. الوالد ديالي مات الجمعه، الوالدة ماتت نهار الاثنين، وشوف اليوم عاود هذه الصدقة نهار الجمعه. سبحان الله. والحاجة داك الشيء راه سبحان الله غادي مصادف، حتى حنا جينا اليوم مع صلاة الجمعة والناس مجموعة هنايا، وما كاين مقصورة ديال العيالات حتى هي، كاين سطح. المهم يعني الله يجازيك بخير الحاجة والله يتقبل منك. ولدي هادشي اللي قلت لك، داك الامانة اللي عندك، ولا خصني نجيب شي حاجة دعيو معايا نزيدها. إن شاء الله. والفراش ان شاء الله انا نفرش ان شاء الله. ان شاء الله الحاجه. دابا حنا الحاجة انا غنمشي مع هاد الناس طريقه العمل، غنمشي معاهم بون بون ان شاء الله. ان شاء الله. نمشيو نحطوا لهم الزليج، نشوفوا المعلم، ونبقاو غاديين دريجه دريجه، وغنواكبك جميع الاحداث. صافي الحاجه؟ راه ولدي الثقة الكامله، الله يوفقك، راه الخدمة اللي تدي ما يديرها حتى شي واحد. الله يجازيك بخير اود الحاجة والله يحفظك ولا يحشمنا. وحاجه انا بغيت نقول حتى لهاد الناس، راه كاينين الناس دابا معنا هنا في ال live، كنقول لهم ها انتم شوفوا تبارك الله هاد السيدة الله يجازيها بخير الاخوان. الله يكثر خيرها. هاد السيدة راه ما راها متبعاني في اليوتيوب، ومسكينه الله يجازيها بخير، دارت النية وجات لعندنا وما شاء الله وتعاونت بهذا المبلغ. وقلت لها الحاجة كنواعدك ان شاء الله تنوقف معاك حتى يتحط في بلاصتو، وقلت لها قبل ما نحطوه في بلاصتو راني غنوريك الناس، وجات شافت دابا الناس وارتاح الخاطر ديالها، والله يتقبل منها الحاجة. انا ما قدرتش نجي من عند معاك لان رجلي ضراني، راه عرفت راه وريتها لك. حيت اتصلت بك قلت لك الحاجة جي الا بغيتي الا قدرتي. قلت لك الركبة ضربت ليها البرا وما خصنيش نتمشى عليها بزاف. سير الله يسر امرك. وانا حتى انا دابا انا معاكم، هذيك الامانة راه عندك انت اللي مكلف بها، ولا خصك شي حاجة انا معاك. انا اللي مكلف الحاجة. انت اللي مكلف. صافي ضربك train. شوف الحاجة لو كان تيضربوا الترانات وكيضربوا شحال هذيك. الله يحفظك اودي الحاجة، الله يسر امرك، الله يجازيك بخير اودي الحاجة، الله يطول عمرك. صافي يا ولدي الله يعاونك. والله يتقبل منك. وها هما الناس ما تعطلينا ما والو، غنطلعوا الحاجة، غنطلعوا ان شاء الله للسطح، غتشوفي الدوار كامل من السطح ونديروا لك الدعاء تما ان شاء الله. صافي ان شاء الله يا رب. زيدوا طلع الاخوان اجي. نعم. من حسن الصدف لهذا المسجد راه قلنا لك 70% ديال النساء هما اللي ساهموا. 70 نساء ديال النساء. 70%. ومن حسن الصدف وقيل الحاجة فاطمة هي اللي غدير لي الخاتمة. هي اللي غدير الخاتمة ان شاء الله، باذن الله عز تكون وجل. خاتمه الحسنى ان شاء الله. اللهم امين اللهم امين. وهذا المسجد السي امين راه هاد الناس اللي خدامين الله يجازيهم بخير، الله يجازيكم بخير، ديهم هاد البنايات كله، هاد الناس كاملين. الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم الصحة الشباب، والله يتقبل منكم. وهذه صدقه جارية للناس ديال الدوار ديال اكوني بجماعة تولوكلت. هنيئا لكم الاخوان، الله يسخر. تحية للسي عمر، هذا السيد الاخوان راه صاحبي وخويا وعزيز عليا، الله يسخر الله يسخر. ولكن راه ماشي من هذا الدوار باش ما يقولوش حق راه صاحبك داكشي علاش جيتي، راه ماشي من هذا الدوار هذا. هو اللي اختار الرتبة الثانية. ولكن راه حاط طلب حتى هو، حاط طلب خير ان شاء الله. كما كتشوفوا هما الناس ديال الدوار الله يسر لهم. راه عندنا ما عندناش الفوق، واخا خير. يعني الدرج ديال السطح طلع من الصومعه، الصومعه مازال ما طلعت، يعني باقي ما نقدروش نطلعوا للسطح. لا باقي ما كاين ثاني. نقدروا نطلعوا لهذا نطلعوا ديال العيالات، يلا نطلعوا، ديال الفوق. لا يلا نطلعوا بسم الله. فينا هما الدروج ديال العيالات اخويا؟ لا ما كاين مشكل عليا، انا ما عندي حتى مشكل. وحنا نديروا والحاجة وتسالينا الدعاء، انت اجرك على الله، ولكن حنا تسالينا الدعاء ان شاء الله. صافي الله يجازيك بخير. زلي يا خويا ولامين حاجة ديك الصندال، الله يسر امرك، الله يحفظك اودي ولامين. بلا ما نصدعك ونبقى نطلع وهبط. لا ماشي مشكل، باش تشوفي الحاجة، تشوفي ان شاء الله، ونشوف تشوفي المسجد. ملي يسالي غنجي نشوفو، ملي غيسالي غنمشي انا وياك ان شاء الله للفراش ونمشيو نشوفوه ان شاء الله. هاد الدواره الحاجة دواره كبيرة تبارك الله. راه غزال. شتي غزال، كيعجبك الجفاف؟ ايوا لا شوف راه داكشي القلب دابا، شتي دابا ربي يعفو عليهم وغيتقات الدنيا باذن الله عز وجل، باذن الله، باذن الله الحاجة، باذن الله. راه شحال من بلاصة كانت ميته ولا تحية بفضل الله، بفضل الله والاعمال ديالنا. سيدي ربي. هادشي اللي كاين. ها بلاصة العيالات كلشي هادشي الحاجة دابا كنصوروا لك باش تشوفي ان شاء الله كي غيولي من هنا ان شاء الله لشي شهر ونص ولا شهرين ديال الاشغال ما شاء الله. ان شاء الله يا سيدي ربي ان شاء الله. الله يسخر ودي الحاجة. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم وصافي. الله يحفظك ودي الحاجة. شوف نعم الحاجة. الثقة الكاملة. والله الحاجة الا راني عارف. راه الثقة كاملة، واللي خصاتك عيط ليا انا معاك. صافي سير ودي ادعي معاك، ادعي مع وليدك، ادعي مع وليدك. انا قلت لك الراحة وقلت لك النجاح وقلت اللي يحك بك بالشر، بغيت ان شاء الله يجيب لها ربي شي مصيبة اللي تضربوها هذه الجمعة. حاجة مسكينه. انا ما تنعرفش ندعي، ما تنعرفش نتكلم. ها هو هاد السيد غنصيفط لك نمرتو الحاجة، ها هو شتيه عرفتيه؟ ما صاحبي هذا. ولا مين ولا مين، ها هو شتيه. سولتك عليه قلت الله يجازيك بخير. قال لي اعطيني النمرة، قلت شو راه عندك؟ اييه غنصيفطها لك، غنصيفطها لك. هذا السيد هو السبب باش هذا السيد هو السبب الاخوان تتلاقيت بهذه السيدة من بعد ما درت النداء، حطيت ليه رقم التليفون وتواصل معاها وقال لي هذه السيدة راه بغات تدوي معاك. اللهم يسر، اللهم يسر. والحاجة الله يسر امرك، يلا الله يعاونك الحاجة، الله يعاونك، الله يحفظك. ان شاء الله غنصيفط لك. وشكرا يا حبيبي، شكرا. الله يكرمك، الله يكرمك، الله يسر عليك. وصيفط لي، وصيفط النمرة ديال هذا الاولى مين غنعطيها لك. غندير يا اخوان، ندير واحد الفاتحة انا تشوفها الحاجة في الفيديو. سير بسم الله، سير. الله يجازيكم بخير. بلاتي الحاجه، قال لك غيديروا لك واحد فاتحة من هنا. الله يجازيك بخير. الله يعاونكم، الله يكمل ها بقاي عليكم، معنا، الله بقاي معنا، تعيشي معنا الاجواء، الله يكرمك. اذا الاخوان كما كتشوفوا ما شاء الله المبلغ ليس بالهين. شكون اللي هذا ولا غيدعي؟ السي حسن اللي غيدعي، ماشي مشكل، ماشي مشكل. لا صافي، غنسمعوا من هنا، غنسمعوا من راه هنا. في القلب اولدي، راه في القلب، راه في l'acte كما تيقولوا هما، ماشي. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله العظيم. اولا نبشر هذه السيدة هذه الكريمة ان خير المال يصرف في خير الاماكن وخير البقاع. تمام، جاي عندك. وليست هناك بقعة اشرف. مشي عند الفقيه. عند الفقيه. سامحة خال الفقيه، الله يجازيك بخير. بسم الله. ها هي الحاجة معك دابا في المباشر. الله خيرا. الله يحفظك. اولا نبشرها ان خير الاموال هي التي تصرف في وجوه الخير. الحمد لله. وخير وجوه الخير وافضلها هو بيوت الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. ونحن في هذا المقام السعيد وفي هذا اليوم السعيد سررنا بهذه الأجواء وبهذه الزيارة المباركة للسي أمين ولهذه الوجوه الطيبة ولهذه المحسنة الكريمة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل عملها وأن يخلف عليها خليفة الخير يا أرحم الراحمين رب العالمين. وإن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر في الحديث أن من بنى لله مسجدا بيتا لله ولو كمفحص قطاة، يعني المقدار الذي يبيض فيه الطير، يعني له بيت في الجنة، فما بالك بمن شيد مسجدا كاملا بهذه المساحة وبهذا الوسع وبهذه الطاقة، يعني هذا خير كثير من الله عز وجل. ونسأل الله عز وجل أن يجزيها خير الجزاء. اللهم امين، اللهم امين. وأن يكرمها. اللهم امين. وأن يثبتها على الحق يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها في صحتها وفي عقلها وفي أسرتها وفي أولادها يا ذا الجلال والإكرام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفيض عليها من خيرات الدنيا ومن خيرات الآخرة يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منها كل ما أسهمت به في تشييد بيت الله في هذا المسجد المبارك في هذا المكان المبارك. والحمد لله هذه بلدة الأشراف، بلدة الشرفاء، بلدة حملة كتاب الله. الحمد لله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقها بركة هذا المكان. اللهم آمين. وسر هذا المكان وسر ما يتلى في هذا المقام من الآيات والبينات من الذكر الحكيم في الصباح والمساء وفي كل وقت وحين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعها ببركة القرآن وبنور القرآن وأن يرزقها شفاعة القرآن، ولا شك أن القرآن سيشفع لها إن شاء الله بإذن الله. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ من يحفظها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقها إن شاء الله الستر والأمانة والصحة والعافية وخيري الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى الوالدين الباقين في الحياة ماتوا. نسأل الله أن يرحمه، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبته، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم في جنة الأعلى في جنة الفردوس يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله مع النبيين والصديقين ومع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يرحم موتانا وموتاكم وموتى المسلمين جميعا في مشارق الأرض ومغاربها يا ذا الجلال والإكرام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ لنا هذا البلد الأمين وأن يديم فيه الخير والبركة والستر والطمأنينة يا أرحم الراحمين رب العالمين. نسأل الله أن يحفظ ملكنا وولي أمرنا جلالة الملك محمد السادس، نسأل الله أن يمتعه بالصحة والعافية وأن يجعله ملاذا لهذا الشعب الكريم ولهذا البلد. البلد الأمين يا أرحم الراحمين العالمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظه في سائر أسرته الملكية الشريفة. السي أمين، تقبل الله زيارتكم. الله يجازيك بخير. نسأل الله سبحانه وتعالى ما تقدمونه لهذه الأمة المغربية، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناتكم. ونبشرك أنت أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: صاحب المعروف لا يقع، يعني الذي يصنع المعروف لا يقع إطلاقا، يعني لا يقع في الشر إطلاقا. هذه بشرى من النبي صلى الله عليه وسلم. بإذن الله. الله نبشرك بها، يحفظك. نسأل الله الله سبحانه يكرمك. وتعالى أن يجعلها لك إن شاء الله حرزا منيعا في الدنيا والآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك في أولادك وفي أرزاقك اللهم وفي آمين. صحتك اللهم آمين. وفي عائلتك وكل من معك في هذه الزيارة. نسأل الله سبحانه آمين. وتعالى اللهم آمين. أن يعشر خطواتكم اللهم آمين. وأن يجعلها في ميزان حسناتكم. اللهم آمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم خير الجزاء. اللهم آمين. وهذه المحسنين نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيد لها خيرا على خير وبركة اللهم آمين. على بركة وتيسيرا على تيسير. اللهم نسأل الله آمين. سبحانه وتعالى أن يفيض عليها من خيرات الدنيا والآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفيض عليها من خزائنه الملأى اللهم آمين. الواسعة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم جميعا وأن يهدينا وإياكم اللهم آمين جميعا يا رب العالمين. وأن يختم لنا ولكم بكلمة اللهم آمين يا رب التوحيد، العالمين. كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آتنا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بخير، الله يرحم الوالدين. الاسم الكريم؟ حسن سيدي. شرفينا السي حسن، شرفي، الله يجازيك بخير. يعني دابا المبلغ راك سمعتوه 30 مليون. اش بان لكم؟ واش في نظركم هذا مبلغ بسيط ولا كبير بالنسبة للمواطنه المغربية؟ شنو كتقول السي حسن في حق هذا المبلغ؟ كبير ان شاء الله. ياه. جزاه الله خيرا. الله يجازيها بخير. الله يسر الامور ديالها. الله يوفقها للخير. يعني ما سهلاش، هذا توفيق من الله، حنا كنعتبروه. والله يوفقك الحاجة والله ييسر لك، وبامثالكم نفتخر. ود الحاجة الحاجة حبيبي. وسيري، الله يسهل عليك والله ييسر لك والله يوفقك. شوف، انا معك يا ولدي، في ما احتاجيتيني انا معك. سيري، الله يوفقك، الله يسهل عليك. الله يوفقك، الله يوفقك. وان شاء الله ملي سالي الجامع راه غنجيو. ان شاء الله نجيو نفرشوه. باذن الله. سيري، الله يسهل عليك. يلا، الله ييسر لك. هذا الناس راه فرحوا، الناس راه فرحوا، الناس راه فرحوا. والله يحفظك. اول حاجة خاصك تعرفي هذا الجامع هذا، راه الجامع راه طلع بالتعب ديال هاد الناس، منهم هاد السيد بعدا كيعترفوا به، ياك السي حسن؟ والسي حسن، كيفاش كيساهموا الناس؟ ممكن تقول الناس كيفاش كيساهموا؟ كنا كنشدوا جوج المعلميه والناس دايرين النوبة بالنسبة للخدامه، الجماعة الخدامة. كاملة، اللي قادر يخدم. نعم عمي. كيتعاونوا بيناتهم. كتعاونوا بيناتكم. حنا درنا واحد الطريقة السي امين، اللي قادر يخدم تيخدم، اللي ما قادرش تيخلص الخدام. اللي ما قادرش يخلص الخدام. شحال وانتم خدامين في هذا المسجد؟ ضربوا فيه، ضربوا فيه. شحال تقريبا المده؟ شحال؟ 7 سنوات، 7 سنوات يلا. كنتسناو الناس اللي عندهم وحنا يكون هو بحاله بحال بيوت الله. باذن الله. فيني يكون مقاد، كاين مساجد تبارك الله تدخل ديرهم بحال تدخل ديال الجنه. حتى حنا بغينا هذا المسجد يكون بحال هكاك. اللي يعاوننا الله يعاونو، اللي عنده مال ديال الله يساعدنا في هذا البلاد هذه. اللي بغى يحط شي حاجة في ال compte ديالو يحطها، راه ما كاين اللي يديها ليه، راه تلقى ديالو قدام الله يتخلص. الله يعطيكم، الله يجازيكم الخير. الله يكثر خيركم. الله يطول عمرك. فرحتينا، الله يعطيك الخير. يعني 7 سنوات وانتم كتبنيو. وحنا كنبنيو. يعني كتعاونوا اللي يقدر، كتقولوا دايرين تيويزي. تيويزي. تيويزيات. حتى انت عمي درتي معاهم شي ويدي. هاد السيد خدم، تخدمتو لك يا مسكين عمي تيويزي مسكين. كل واحد كنعلمو، راه انت جي انت غتجي غدا ولا اخر اللي ما مساليش نعلمو واحد. عجيب. حتى انت عمي خدمتي ما شاء الله 7 سنين وانت معاون مع الناس مسكين. خدامين هكا وكا كلشي الجماعة ولا الدوار الشباب الله يعطيهم الخير كاملين، والناس اللي تعاونوا معنا الله يعطيهم الخير كاملين كاملين اللي سامحنا الله يجازيهم بالخير، راه الله هو الذي خلق. شكون هو هاد السيد؟ هذا هو كلشي. كنديرو تيويزي بالماكله وبالخدمه، اللي ما حاضرش يخلص. ممكن تشرح لنا شنو هي التيويزي؟ كاين الناس متبعينا ما عارفين شنو هو تيويزي. التواز راه التواز بالعربية بحال الا تعاونوا الناس بعضياتهم. نعم الحاج. تعاونوا الناس بعضياتهم. ما عندناش جد. اللي ما قالش 16 وما يجي عندناش. الاخر. لأن ما كاينش النقاش، ما كاينش شي حاجة، كاين السيد سي حسن هو اللي مكلف. اللي جاتو النوبة يجي يخدم. هذا السيد كيعلم الناس. تيقيد، هو تيعلم. كيقيد يعلم الناس. انت عندك الماكلة غدا ان شاء الله، ما عندك فين تمشي. يعني غنطيب الماكلة للخدام. غادي غادي طيب الماكلة وما عندك فين تمشي. السلام عليكم. والخدمة. الخدمة نعم. ولكني على من الله وفي قلوبكم. نعم، ها هو جاب لكم الله هذا. لا يعطيه الله يرحم ليها الوالدين. ها هو جات الحاجة ان شاء الله. والحاجة ها هي الحاجة في التليفون، حتى هي قالت لك معاكم في التيويزي. والحاجة. شوف هذا السيد هذا حتى هو راه ما كيعرف لا حساب لا والو، حتى هو راه خدام من النهار الاول. مسكين انت تيويزي كطيب وكتجي تخدم. هو الله يعطيه الخير راه خدام معنا ما كيعرف والو، ما كاين. كاين واحد المفاجاة اخرى، نهار كنتي هنايا في قبل مورا قبل سميتو قبل العيد ياك؟ اييه. لقيتي الصومعه مازال ما تحفرات. اييه. قلنا لك اودي اصعب حاجة عندنا هي نحفروا الصومعه. اييه. والدراري الشباب اللي خارجين يعني هاد الشباب ديال الدوار كاينين هنا اللي خارجين في المدن، ولاد ديال هاد الناس، ولاد هاد المنطقة، ولاد دوار اكوني. هاد الشباب هما الناس الاباء ديالهم مكلفين بالخدمة والماكله، ولكن هاد الشباب الله يجازيهم بخير حنا جمعنا المبلغ باش نشريو الشراجم، درنا الشراجم الواحد عندنا 96 شراجم. كل شاب في الدوار. كل شاب ولا كل جوج، حنا درنا ديك البادرة كل واحد يساهم بالشرجم. يعني كما يعلم ديال الشرجم 250 درهم. 250 درهم. نعم. تجمعنا ذاك المبلغ، جاب الله واحد المحسن تكلف دوك الشراجم كاملين. سبحان الله العظيم. ذاك المبلغ حولناه وحفرنا به الصومعه. حفرتوا به الصومعه. نعم، تقريبا شي 22700 درهم و700، حفرنا ب 25000 درهم و600. يعني هذه رسالة للناس الدواور اللي عندهم طلبات، انتم سمعوا راه كلشي كيعرف الناس ديال البادية، الشباب ديال البادية فاش غيكونوا خدامين، ها اللي خدام في محلابه، ها اللي خدام بالنايه، ها اللي خدام في الحمام، ها اللي خدام في قهوة، ها اللي خدام في بوكاديوس، يعني راه كيضربوا تماره، والخلاص ديالهم شحال كاع غيكون؟ 100 درهم في النهار، 150 درهم. يعني باش تقولي غتخرج 250 درهم ديال الشرجم في الشهر من ال salaire ديالك، راه بحال راه ميزانية بالنسبة ليه. ورغم ذلك خرجوها ونواوها السرجم، وجاب ربي محسن وشرى السراجم كاملين، وكتب لهم ربي الاجر ديال ذاك السرجم، وراه مشات عاوتاني فلوسهم تحفرات بها الصومعه. ها هو كتب لهم ربي اجر في الصومعه. تحية للشباب ديال اكوني، تحية لهم. يعني حنا كنعرفوا الشباب تبارك الله كيتشجعوا في tournoi، كيجمعوا الفلوس ديال الفراقي، كيجمعوا فلوس ديال احواش، ولكن هادو جمعوا فلوس ديال السراجم ديال المسجد. يعني برافو عليهم. دابا ما يبقاش فيا الحال واخا داروا tournoi ماشي مشكل. هما tournoi. لا ما كاين لا النقاش لا والو، تقول لي الدوار. والله يرضي عليهم. اي واحد. الله يوفقكم، الله يوفقكم، الله يسهل عليكم اودي. هذه رسالة لجميع الدواور، هذه رسالة لجميع الدواور. عيالات راه اسمع العيالات، اسمع. دايرين حتى هما دايرين العيالات ديال الدوار اش دايرين؟ كاين اللي عطى الفرنك، كاين اللي عطى الفرنك، كاين اللي عطى الفرنك، كاين اللي عطى 1000، كاين اللي عطى 2000. المراة العيالات هما كيصليو. انا راه كاين الصلاة 70 درهم هما بس. سبحان الله. والله بالماكله. والله يسخر الاخوان. ودابا راه حتى الحاجة فرحانين، شوف فرحانين كيتسناو امتى تكون فيهم النوبة ديال الماكلة باش يصوبوا الماكلة. والله يجازيهم بخير. كيتسناو، عرفتي كيفاش كيتسناو باش تكون فيها النوبة. عكس شي ناس كيقول لك باغي يتهرب، كيشوف شي حاجة المصلحة العامة كيهرب. حنا مشينا شي دواور لقينا فيهم هذا الخير هذا، ومشينا شي دواور لقينا الناس كتهرب على المصلحة العامة. كاينه شي حاجة فين يستافد هو كيحضر، كاينه شي حاجة اللي غيستافد فيها المصلحة العامة ما مساليش. خير دليل السي امين، راه انت جيتي علمتيني البارح قلتي كذا، هاد الناس راه ماشي راه جاو حبا. الله يجازيهم. هما كيحبوك اصلا، جاو هذا المسجد هذا حتى هما بغاو يكملوا هذا المسجد. وهاد الناس الا عيطتي ليهم وقلتي لهم غدا بغيتكم في بلاصة اخرى يجيو عندك. والله يسخر لكم الاخوان، والله يسخر لكم، الله يسخر لكم. وها هو الاخ حتى ديال حتى هو الله يسخر ليه السي الصغير، الله يسخر ليه من جنود الخفاء. الله يسخر ليه، الله يسخر السي الصغير، والله يسخر الجميع. ودابا الاخوان انا كنقول للشباب ديالنا دابا اللي متبعينا في الصفحة، الناس اللي كانوا طامحين انهم يتساهموا في المسجد ديال ايت محمد وما وفقهمش الله، وكانوا كيتواصلوا مع هذا السيد هذا، لانني انا راه الدور ديالي الاخوان ماشي انا اللي كنجمع فلوس، انا راه كنحط نداء وكنعطي رقم التليفون، وكنعطي رقم التليفون الناس المعنية بالامر، وكيتواصلوا الناس مع الناس، وكنجي كنعطيكم النتيجة. الحمد لله، وبهذه الطريقة باش استمرينا فضل الله ثم انتم. دابا كنقول لهاد الناس راه كاين واحد الاجر عظيم بديناه العام اللي فات، الا وهو طريق تغاسيت، ياك؟ شحال من دواره الاخ؟ 28 دواره الاخوان، ما ساهلاش. انا كنقول لكم هذا اخبار، غيتحط واحد الفيديو الاسبوع القادم. هذه صدقه جارية. شتي البير اعظم صدقه هي الماء، سقيا ماء، ولكن البير كيكون احتمال ديال انه يوكح. كاين ولا ما كايناش الحاج؟ كلام صحيح. المهم الاجر عند الله، انت كتعامل مع رب العالمين. ولكن بحال الطريق راه دائمة. لا واحد القضية السي امين. نعم السي. اللي قلتي ديال البئر، هاد المناطق دابا فيهم يعني فيهم الابيار. هاد المناطق اش من المناطق؟ هاد المناطق اللي قلتي ديال تغاسي. اييه. ولا ما كايناش هاد الطريق ما كاينش فين تدوز ال sonde. تماما فهمتك. حيت هادوك عندهم شي طرق صعاب يعني ما كدوزش منهم ال sonde. يعني دابا كندويو على شحال من دوار؟ 28 دوار. اش خاصهم؟ سكساوه طريق. طريق باذن الله. هما راه خدام ال poclain. خدام ال poclain. بديتو تما. بدينا الاخوان جمعوا واحد المبلغ العام اللي فات ديال 112 مليون وصرحنا به وشدينا مقاول وبدينا العمل. ودابا الاخوان باقي خاصنا واحد المبلغ باش تكمل ديك الطريق. الطريق دابا حاليا مهددة انها توقف الى ما كملش المبلغ. دابا كنقول لك رد البال، السيمانة الجاية غيتحط فيديو تقدر ب 100 درهم غتساهم في واحد الصدقة جارية، غيدوزوا فيها حوامل، غيدوزوا فيها الدريات كيقراو مدرسه، غيدوزوا فيها ناس مرضى، غيدوزوا فيها طلبه ديال العلم، غيدوزوا فيها الفقهاء، غيدوزوا فيها رجال نساء. رد البال، السيمانة الجاية غيتحط فيديو خاص بهاد الناس، وغتشوف الاشغال وغتشوف المقاول وغتشوف ال poclain وغتشوف مشروع كبير اللي تم فضل الله ثم المحسنين ثم السلطات. فجزاكم الله خيرا. هادشي اللي غنقدروا نقولوا. يلا الله يسخر الاخوان، ما نسينا والو يا اخوان. الحاجة عائشة هي اللي بقات، الحاجة عائشة سميتيني عائشة بغيتي حتى فاطمة، والله ما عرفت انا شنو سميتك. الحاجة فاطمة، انت دابا قلتي غديري تيويزي مع هاد الناس، ياك؟ صافي دايرة داخله معاهم. دابا هما الحاجة راه دايرين تيويزي، هما دايرين تيويزي. الحاجة غير هذا لا طيب الماكلة مثلا، الاخر يطيب الماكلة، هذا لا جا خدم، الاخر يجي يخدم المرة الجاية. انت دابا درتي تيويزي بشحال؟ انا وقت ما احتاجوني انا غندير معاهم. انت دابا درتي تيويزي ب 30 مليون، خاصنا نشوفوا دابا شي محسن يدير معاك تيويزي ولا محسنة حتى هو يعطينا 30 مليون. الله يجازيها بخير، الله يجازيها. والله يجيب تيسير. الله يسر الامور هاد الحاجة، الله يسر الامور. كنبسطوا شوية. الله يحفظكم الاخوان. يلا الحاجة باقا عندك شي ملاحظة حيت غنساليو؟ نعم. الا احتاجتيني انا معك. الله يحفظك الحاجة، شكرا شكرا، الله يخلف عليك الحاجة، الله يسر لك. اللهم امين اللهم امين اللهم امين اللهم امين. الله يعاونك الحاجة، الله يحفظك. شفت تصويرتي ما تبانش. لا الصوت هو اللي كيبان. صافي الله يستر عليك. يلا الله يعاونك، الله يعاونك. يعطيك الخير يا حاجة، الله يعطيك الخير، الله يرحم لك الوالدين، الله يعطيك الخير. الله على الشباب، الله يسخر لكم الاخوان، الله يسخر لكم الجماعة. الله الله اللهم يسر. نصوروها للناس يشوفوا الناس الدوار، حيت عندي شي متتبعين كيبغيو يعرفوا المناطق، كيبغيو يشوفوا المغرب. انا غنوريهم على برا اشنو كاين هنا. بلاصة الصومعه الاخوان تبارك الله، ها هي ما شاء الله. اذا الاخوان ادعوكم جميعا انكم تفاعلوا مع هذه الصفحة هذه، الله يجازيكم بخير. بلاصة الصومعه تبارك الله غتطلع هنا ما شاء الله، وغيترفع فيها الاذان ما شاء الله، وغتبقى صدقه جارية لهاد الناس والمتتبعين ديال الصفحة ولينا حنا غنموتوا، وغيستمر هذا المسجد يصليو فيه الناس والاجيال القادمة باذن الله. تبارك الله خير كثير. اجيو تشوفوا دابا شنو كاين هنا. زيد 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 زيد. زيد زيد. السلام عليكم حسن، خلينا وحدك. اجي هذا هو المسجد يا هو المسجد الاخوان تبارك الله. هو تبارك الله. اذا كما كتشوفوا هذا هو الدوار. هذا هو الدوار الاخوان، ما شاء الله. وهذا.